ناخذ l'exercice 23 page 18 دائما من الكتاب المفيد. On donne E à le nombre اللي هو كبير. Montrer que E est un carré parfait. Alors ناخذ le nombre ديالنا اللي هو E ونحاولوا نبينوه بأنه un carré parfait. شنو كنقصدوا بان carré parfait؟ C'est un nombre اللي يمكن لنا نكتبوه sous forme d'un autre carré d'un entier naturel. يعني مثلا par exemple ناخذ 9 كيمكن لنا نكتبوها c'est un carré parfait. علاش؟ parce que on peut l'écrire sous forme d'un entier naturel au carré. 3 au carré égale à 9. 3 fois 3. La même chose 49 c'est un carré parfait. مربع كامل بالعربية. Donc on peut l'écrire sous forme de 7 au carré. 5 n'est pas un carré parfait parce que ما كانش واحد l'entier naturel نديرو لو كاري ويعطينا 5. كاين دي زوتر نومبر مي في لي زونتي ما كاينش. الوغ هذا ني با ان كاري بارفي. دونك نرجعوا ليكريتور ديالنا. بغينا نبينو هاد لو نومبر ان كاري بارفي يعني خصنا نبينو بانه سو فورم دان اونتيي ناتوريل او كاري. دونك غادي نحاولوا نقلبوا شكون هو هاد لونتيي. من كنلاحظوا في هاد لو نومبر كنلاحظوا عنده كنلاحظوا كثرت لي زيرو. هذا كيخلينا نفكروا في لي بويسونس دو 10 لان لي زيرو معروفين بلي بويسونس 10. يعني باغ اكزومبل ملي كناخذوا 17 سويفي دو 4 زيرو باغ اكزومبل هاد لو نومبر كيمكن لنا نكتبوه سو فورم دان برودوي دو 17 وهاد لي زيرو كنختزلوهم ولا كنبسطوهم بهاد الطريقه. اون 4 زيرو دونك 10 بويسونس 4. كان كانت عندنا 6 زيرو غادي نكتبوا فوا 10 بويسونس 6. دونك هاد الطريقه شفتوها في لي زاني بريسيدونت في السنوات الماضيه. الوغ هي اللي غادي نحاولوا نستعملوها هنا. ولكن المشكل انه هاد لي زيرو خصهم يكونوا في اخر العدد. هنا كاين المشكل ديال هاد لو 1. دونك كيفاش غادي نتخلصوا من هاد لو 1؟ دونك غادي نكتبوا هاد لو نومبر سو فورم يعني طريقه بسيطه غادي نحاولوا نكتبوه سو فورم دين سوم واحد لو نومبر بلس 1. يعني ما علينا الا هاد لو نومبر اللي غادي نكتبوه هنا هو نفسه في بلاصه 1 غادي نديرو 0 باش من نجمعو يعطينا 1. الوغ غادي ناخذوا هاد لو نومبر فوالا. دونك اون ايسي 6 0 في بلاصه هاد الان درت 0. الان الا جمعنا هذا بيان سور غتعطينا لان عندنا لي زونيتي 1 بلس 0 سي 1 يعني غتعطينا هاد لو نومبر. الوغ ماتنو كيمكن لي نطبق هاد لا ريغل اللي شرنا ليها. دونك عندنا هنايا هاد 6 ديال لي زيرو كيمكن لنا نبسطوهم بالبويسونس. الوغ اون فا اكريغ سو فورم دان برودوي بيان سور فوا 10 بويسونس 6 ما نساوش بلس 1. وهاد لو نومبر اللي غادي يكون هنا بيان سور هو غادي يكون فقط هاد لو نومبر اللي غادي يكون هو هذا. دونك غادي يكون 1 وعندنا 5 0 و لو 2 ابري ايغال لا ميم شوز. باش نستافدوا من هاد لي زيرو ولا نتخلصوا منهم كيمكن لنا نتخلصوا من لو 2 بنفس الطريقه باش درنا الان. يعني غادي نكتبوه سو فورم دين سوم دونك 1 2 3 4 5 وفي المكان ديال 2 غادي نوضعوا 1 0 نديرو بلس 2 فوا 10 بويسونس 6 بلس 1. نواصلوا لا ميم شوز. عندنا لي زيرو نتخلصوا منهم بالطريقه ديال بويسونس دو 10. عندنا 6 زيرو دونك اون فا ليكريغ سو فورم دو 10 بويسونس 6 ملتيبليي باردون بلس 2 ملتيبليي بار 10 بويسونس 6 توجور بلس 1. ماتنون كنلاحظوا عندنا الملتيبليكاسيون عندنا اونتر بارونتيز لا سوم. هذا كيفكرنا بلي ريغل دو ديفلوبمون. دونك اون فا ديفلوبي سو برودوي سيتادير اون فا ديستريبيي هاد لو فاكتور sur 10 puissance 6 et 2. Donc 10 puissance 6 fois 10 puissance 6. Donc on peut l'écrire sous forme de 10 puissance 6 au lieu de dire fois 10 puissance 6 مباشرة ندير puissance 2 au carré plus 2 10 puissance 6 fois 2 يعني 2 fois 10 puissance 6 plus 1. alors إلا حنا ودققنا مزيان الملاحظة في هاد ليكريتور هذه كتذكرنا بلي زيدونتيتي روماركابل اللي بالضبط على هذا الشكل. يعني كتكون عندنا باردون ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. وهذا النوع من الكتابات كيمكن لنا نحولوها لهذا الشكل هذا سو فورم دان برودوي دو ا. عندنا ا بلس بي لو تو او كاري كنحولوها للشكل ديال بويسونس اللي هو بيان سور كيكون ان برودوي.
دونك كيفاش يمكن لنا الان واش هذه كتشبه لهذه تماما؟ بالفعل غادي نديروا فيها بعض التغييرات، يعني غادي نحاول نعاود هنا ليكريتور. دونك 10 بويسونس 6 لو تو او كاري بلس ici plus donc 1 يمكن لنا نكتبها 1 au carré ici 2 fois 10 puissance 6 fois 1 ما كتغير والو ملتيبليكاسيون ديال 1 غير كتبتها باش نظهر لي كونديسيون ديال هاد ليكريتور بيان ديال هاد ليدونتيتي. الان كيمكن ليا نتحول لهذا الشكل هذا. الور فوالا او كاري دونك هنا غتكون عندنا 10 puissance 6 اللي هي a plus 1. Voilà, on a écrit son nombre sous forme d'un carré. شنو هو la base ديالو كتلاحظوا هو 10 puissance 6 plus 1. هذا c'est un entier, donc on peut l'écrire sous forme de k au carré avec tel que k شكون هو هذا k هو 10 puissance 6 plus 1. Hein, c'est un entier parce que 10 puissance 6 ou un entier naturel plus 1 qui est toujours un entier naturel. Voilà, alors le nombre on peut l'écrire sous forme de k au carré, un entier naturel au carré, donc c'est un carré parfait.